تحذير هام لجميع مرضى السكري. مرحبا متابعينا الاعزاء ومشاهدين جدد، معكم دكتور فراس العلي، يحييكم اينما كنتم على قناتكم الطبيه. بدون مقدمات طويله، خطأ شائع يقوم به معظم مرضى السكري بدون قصد، مما يؤدي الى مشاكل صحيه خطيره ومشاكل اجتماعيه وحتى مشاكل ماليه. نتكلم اليوم عن صحه القدمين. إهمالك عزيزي المصاب بمرض السكري لقدميك سوف يؤدي في المستقبل إلى مشاكل صحية خطيرة. اليوم خلينا نتكلم شلون تعتني بقدميك، شلون تحاول تتجنب هذه المشاكل، كيف تبعد عن مشاكل القدمين. الكثير من مرضى السكري لا ينطي الاهتمام الكامل. ما هو السبب؟ لا أعلم، ولكن يذهب إلى الأطباء بعد ما يكون الوضع متأزم، وهذا يتطلب منه علاج غالي الثمن جدا ومشاكل صحية وحتى مشاكل اجتماعية داخل البيت يسببها إهمالنا أو إهمال مرضى السكري للقدمين. طيب شلون نعتني بالقدمين وما نسبب هذه المشاكل؟ النقطة الأولى، حافظ على مستوى السكر بنسبة جيدة، يعني يكون نسبته طبيعية قدر الإمكان. طبعا لا يوجد رقم يظل ثابت طول النهار، ولكن على الأقل يكون في مستويات النورمال، المستويات الطبيعية. النقطة الثانية، حافظ على لزوجة الدم، أنه ما تكون لزوجة دمك كبيرة، لكي يكون وصول الدم لجميع أعضاء جسمك وخاصة للقدمين بطريقة سلسة ومرنة. وأنا تحدثت عن هذا الموضوع، أنه عندنا مشاكل كثيرة بعد الجائحة، ما حاب أذكر اسمها، أنتم فاهمين، أثرت على الدم وعلى الأوعية الدموية وخاصة لمرضى السكري، ولذلك وصول الدم لهذه المناطق يسبب، يعني صارت عندهم مشاكل أكثر من الناس الباقين. فحافظ على صحتك من خلال حفاظك على مستوى السكر ولزوجة الدم. ثاني شيء، الحركة. تحرك عزيزي مريض السكري، تحرك. أنت ليس معاق حركيا، أنت تقدر تتأقلم مع هذا المرض. أصلا هذه الحالة يعني حالة تعتبر مرض السكري نمط حياتي، فأنت مو مقعد، يمكنك التحرك، ممارسة الرياضة، ولكن بعد الاستشارة الطبية ومعرفة حالتك وتنظيم السكري عندك. وطبعا نتكلم عن الرياضة المناسبة لمرضى السكري في الحلقات القادمة، ولكن خذ على سبيل المثال المشي. المشي رياضة ممتازة جدا، ولكن طبعا يجب أن تكون هناك استشارة طبية قبل ما تقوم بممارسة أي رياضة لتتأكد من صحتك. وأما تكون تتمشى مثلا، يجب عليك أن تأخذ الجهاز لفحص السكري معك، ويكون عندك بعض الحلوى وشوية مي، لكي لا سمح الله إذا صار عندك هبوط في نسبة السكر أنك تقدر تعوض بطريقة سريعة. مرض السكري ليس نهاية المطاف، حتى من الناحية النفسية. إذا أنت رحت على حفلة، على عرس، على أي مناسبة اجتماعية، يمكنك أكل قطعة من الحلوى أو شيء من الحلويات اللي يقدموها في هذه المناسبات وما تحرم نفسك، طبعا ب يعني المحافظة على نسبة السكري والاستعداد لهذا الحدث أو المناسبة. ليش تقول لي دكتور؟ لأن قطعة الحلوى اللي أنت ما راح تأكلها أثرها السلبي على نفسيتك، على حتى البنكرياس يكون أكبر من عدم، وأثقل عليها من عدم تناولك لهذه القطعة. فلا يوجد إشكال، يمكنك تناول مثل هذه الأشياء، ولكن حافظ على مستوى السكر، حافظ على الحركة، تحرك عزيزي مريض السكري. نقطة مهمة جدا قبل بدايتك لممارسة أي رياضة أو أي شيء، لا تبخل على الحذاء الطبي المناسب لقدميك. لا تبخل على قدميك، مو تروح تمشي لي طول اليوم تقول لي الدكتور فراس قال لي تمشى، وتمشي في حذاء ضيق أو حذاء ليس مناسب أو حذاء يكون يعني غير طبي. فأرجو منك وخاصة لأخوات النساء، لا تبخلوا على رجليكم، على قدميكم بالحذاء الطبي حتى لو كان غالي الثمن.
صحة قدميكم أغلى من أشياء كثيرة ثانية، ولذلك لا تبخل على نفسك، تحرك وحاول قدر الإمكان تنشيط الدورة الدموية في قدميك. ودائما أنا أقولها المتابعين اللي يتابعوني من أول حلقة، أقول إنه عدم اهتمامنا بالجهاز العضلي بالعضلات يسبب لنا مشاكل كثيرة وحتى بالدورة الدموية. ولذلك عزيزي مريض السكري، العب رياضة، قوي عضلاتك، حاول تقوي عضلاتك قدر الإمكان. إن شاء الله أخصص فيديو لهذه التمارين، وأنا خصصت فيديوهات موجودة تمارين بالبيت يمكنك عملها لتقوية العضلات. هذا شيء يساعد على حركة تنشيط الدورة الدموية ووصولها لجميع أجهزة الجسم. لا تلبس أحذية ضيقة لأنها سوف تقوم بعملية إصابة صغيرة جدا للأوعية الدموية وعدم وصول الدم لهذه المناطق، وتبدأ الحفلة للأسف. كثير من الأطباء للأسف يحاولوا يساعدوا هذه الشريحة من الناس، ولكن يوجد بعض للأسف الأطباء الذين همهم الوحيد هو أن تدفع الآلاف الدولارات لعلاج مثل هذه الحالات، القدم السكري والمشاكل التي يصاحبها هذه المشكلة. فوفر على نفسك باتباع نصائح بسيطة. ما حاب أطول الفيديو، لكن هذا فيديو من القلب للقلب. انشروها لمرضى السكري ليحافظوا على نفسهم وعلى صحتهم وعلى أموالهم بطريقة سهلة وبسيطة، وعن طريق شرب الماء بكمية كافية، وعن طريق حتى عمل تدليك بسيط لرجليهم لقدميهم لكي يوصل الدم بكميات كافية. ولا تبخلوا على نفسكم بالاستشارة الطبية في بلدك. أعتبر هذه الفيديوهات صدقة جارية عني وعن والدي، وطبعا جميع من ينشر هذه الفيديوهات أيضا يشاركني في هذا الشيء المفيد. أحبكم بالله، وإلى الحلقة القادمة.